اوكي، إلنا زمان على هذا المكتب ما عملنا حلقات من هذا المكتب، وإلنا زمان ما عملنا فقرة خبر طازة وتعليق أطزز منه. عشان هيك رح نعمل لكم اليوم كذا خبر طازة وأقول لكم إياه هيك على السريع قبل ما نبلش فيها. في عندي خبر طازة عن ضاحي خلفان وجه النحس ودحلان المسخوط. في عندي خبر طازة عن طرد أو سحب تراخيص صحفيين مراسلين لمحطة الجزيرة في السودان، وعندي صورة وتعليق، وعندي تصريح لتركي آل الشيخ طال عمره بن المرة الترللي، وبعدين في عندي تعليق على مباراة قطر والعراق، وبعدين عندي تعليق عن اكتشاف مذهل له علاقة بكوكب المريخ، وبعدين في لقطة سريعة هيك لمشجع سعودي بدي أحط لكم إياها، وبعدين في الأخير في أحد الأخوة المشاهدين أخذ قصيدة من قصائدي ومن قصائد نزار قباني اللي أنا قرأتها يعني، وعمل عليها شوية مونتاج وبعت لنا إياها، فراح أحط لكم لقطة منها. خلينا نبلش. عندنا يعني مجموعة من الفقرات الجميلة، يلا نبلش فيها. 1 2 طخ. بن كيران يصف ضاحي خلفان بوجه النحس ويصف دحلان بالمسخوط. هاجم رئيس الحكومة المغربية السابق عبد الإله بن كيران دولة الإمارات وقال إن بها أشخاصا يتحرشون بنا. جاء ذلك في لقاء مع أعضاء من شبيبة حزبه عقد الاثنين في منزله بالرباط. واتهم بن كيران الإعلام الإماراتي بالوقوف وراء تشجيع المظاهرات التي خرجت في الدار البيضاء في عهده. وهاجم بن كيران ضاحي خلفان نائب مدير شرطة دبي ومحمد دحلان مستشار محمد ابن زايد، ووصف دحلان بالمسخوط، ووصف ضاحي خلفان بوجه النحس. وجاء هذا الهجوم على هامش أخبار تواترت من تونس عن دور للمخابرات الإماراتية في محاولة اغتيال أحد الصحفيين. كما نشرت وسائل إعلام مغربية أخبارا تؤكد أن المخابرات الإماراتية سيطرت على أحد أهم المواقع الإخبارية في المغرب. والله أنا كان بودي لو رئيس الوزراء المغرب السابق عبد الإله بن كيران، وهو رئيس حزب أكبر حزب تقريبا في المغرب، يوضح لنا إيش قصده بأنه ضاحي خلفان وجه النحس، مش هيك؟ النحس، وجه النحس، ودحلان المسخوط، وصفوا بالمسخوط. إحنا في عنا تفسيرات يعني في الأردن وبفلسطين. وجه النحس يعني واحد بتشوفه بينحس يومك، زي البومة، بكون زي البومة، بتشوفه بتقرف، بتشوفه بتتعوذ. يعني هل هذا هو المعنى المتداول في المغرب لوجه النحس؟ يعني أنت بتشوف ضاحي بتتعوذ مثلا ولا وات؟ يعني المفروض كانت توضح لنا يا عبد الإله بن كيران يعني. وبعدين حكيت دحلان مسخوط، يعني برضه المسخوط يعني بيكون حدث تغيير في هيئته لقضية. والله أنا حابب بن كيران، هو تصريحه على أي حال كان في كثير استخدم كلمات عامية مغربية أنا ما فهمتها، إنما إحنا فهمنا منه إنه قال لك إنه هذه الإمارات تتآمر على المغرب وعلى الشعب المغربي، وإنها مسؤولة عن تمويل مظاهرات خرجت ضده عندما كان رئيسا للوزراء،
وبعدين قال كيف كانوا هذول المنافقين يعزموه ويحتفوا به، وبعدين لما يدير ظهره يتآمروا عليه، وصولا إلى وصفه لضاحي بأنه وجه النجس ولا النحس، ودحلان بالمسخوط. بالتأكيد كيران ما حيتصل فينا ويقول لنا شو كان يقصد، فأنا أدعو الأخوة في المغرب، دولة المغرب، عشان واحد يقول لي المغرب لازم تحدد يعني أنت أي دولة المغرب. نرجو من الأخوة المشاهدين من المغرب أنهم يشرحون ما معنى ماذا كان يقصد عبد الإله بن كيران في وصفه لضاحي بأنه وجه النحس. إيش يعني أنتم بتستخدموها في حياتكم العادية للدلالة على ماذا؟ وبعدين وصف دحلان بأنه المسخوط. ما المقصود في ذلك؟ خاصة انه انا بعرف انه دحلان فيه له نفوذ في المغرب، وفي عامل جمعية طويلة عريضة سمعته، عامل بفته، يعني بفته فلوس. اذا رئيس الوزراء المغربي وزعيم اكبر حزب في المغرب وصف دحلان بالمسخوط، يبقى ما يعني تدقوا علينا كثير. واليوم والله انا شفت بعت لي واحد لقطة للبنغالي، هذا البنغالي اللي عم بيحكي باسم السعودية الايام، شكله هيك بنغالي ثاني وشكله مسخوط شكله. بسب في دحلان. تخيلوا البنغالي ابو منشار بسب في دحلان وبيدعوا الاماراتيين انهم يطردوه. ما قلت لكم يا عمي. على اي حال احنا بانتظار انه بيبعثوا لنا الاخوه من المغرب يعني تفسيرات لما ذكره عبد الاله بن كيران، وليش؟ يعني مش بس تفسير الكلمة أو العبارة وجه النحس والمسخوط، وإنما أيضا ليش؟ يعني لأنه أكيد هم أدرى بتفاصيل أكثر لها علاقة بالمؤامرات أو المؤامرة الإماراتية على نظام الحكم في المغرب، لأنه التآمر على رئيس الوزراء هو تآمر على نظام الحكم، قضية لا شك موضوع. يعني ما هو تعرف هو بن زايد يعني مادد أصابعه في كل المنبر، كان بده يجي يحط لنا رئيس. هو يعني هو تدخل في الانتخابات الامريكيه، بدوش يتدخل يعني في النظام الموجود في المغرب والى اخره. فيا ريت والله يا بتبعثوا لنا ايميلات يا بتحطوا لنا تعليق على هذا المقطع وتقولوا لنا بالضبط ماذا كان يقصد عبد الاله بن كيران بالمسخوط وضحي خلفان وجه النحس. بعد طرده ل3 صحفيين من محطة الجزيرة، البشير في الدوحة وتميم لم يستقبله في المطار. وصل الجنرال السوداني عمر البشير إلى العاصمة القطرية في زيارة تستمر ليومين، ولوحظ أن الشيخ تميم لم يكن في استقباله في المطار. وكانت محطة الجزيرة قد أفادت بأن السودان سحب تراخيص 3 صحفيين يعملون فيها بعد تغطيتهم الاحتجاجات التي تشهدها البلاد. ونددت الجزيرة بقرار الخرطوم ووصفته بالمتعسف، وأصدرت بيانا تهاجم فيه قرار السلطات بحق صحفيها. وكانت المظاهرات قد عمت المدن السودانية، وهي تناشد وتطالب الجنرال السوداني بالاستقالة وتحمله مسؤولية الانهيار السياسي والاقتصادي في السودان. وكان عمر البشير قد حول الجيش السوداني إلى جيش مرتزق، حيث أجر عددا كبيرا من أفراده للسعودية وللإمارات. وزعم البشير أن المظاهرات التي اجتاحت المدن السودانية تحركها أصابع أجنبية. يعني شوفوا أنا مر علي رؤساء بجحين كثير، يعني إن بجاحة عمر البشير ما شفت. يعني بعد 24 ساعة من طرده ل3 مراسلين زملاء صحفيين بيشتغلوا في محطة فضائية اللي هي الجزيرة،
بيعمل حاله بروح على الدوحه، قال زياره رسميه. شو زياره رسميه؟ وهذول شو عملوا للصحفيين؟ هذول حاملين كاميرات. يا عمي الصحفي لا يصنع الخبر، الصحفي لا يصنع الحدث، الصحفي ينقل الحدث. انت يا عمر البشير عامل هذا الحدث، انت اللي عامل هذه الفوضى، انت اللي عامل هذا الخراب. هم بيمسكوا الكاميرا الجماعه وبينزلوا بيصوروا شو عم بيصير من خراب في السودان، وبينقلوا تصريحك انت اللي بتقول فيه انه هذه مؤامره خارجيه، وبينقلوا اراء الناس، رجل الشارع اللي بيقول لك احنا مش لاقيين رغيف الخبز. لا لها علاقه بقوى خارجيه ولا قرود اللي تطمك. انت خربت السودان، انت حولت السودان، انت في عهدك السودان انشطر، في عهدك اصبحت في جرائم تندى لها جبين البشريه، وانت نفسك ملاحق امام محكمه العدل الدوليه لارتكابك جرائم حرب. في عهدك السودانيين فلسوا، السودان ارض السودان الخصبه اللي ممكن تطعم العالم كله قمح، السودانيين فلسوا. في عهدك تحول الجيش السوداني إلى جيش مرتزق بيشتغل ساعة عند محمد بن زايد، ساعة عند محمد بن سلمان. معظم القتلى في اليمن هم من الجنود الجيش السوداني المؤجرين. وأنا شفت لقاء مع جندي سوداني، هذا الجندي الذي لجأ إلى اليمنيين، سلم نفسه لليمنيين وقال هذول كذابين، قالوا لنا إنه اليمنيين بدهم يقصفوا مكة ويدمروا الكعبة، فاحنا جينا والله للدفاع عن الكعبه، لقينا انه الحكايه كلياتها مسخره. سالوا اليمني قديش بتاخذوا فلوس؟ قال والله احنا مش عارف قديش 100 ريال ولا يعني سخره سخره. يعني ان كانت هناك مبالغ تدفع في السعوديه للسودان فهي تدفع لجيب عمر البشير اللي حول الجيش السوداني الى سخره، الى جنود مرتزقه. وبعدين بيحمل حاله وبروح لقطر. والله هو يعني هم يعني القطريين منيح يا زلمه يبعثوا لك وزير يستقبلك، يعني المفروض بالصرماي، المفروض انت ما تدخلش، المفروض يضربوك بالصرماي. يعني هو ده بيعتقد انه سياسه الطبطبه هذه بتلاقيه بنطنط يعني بتلاقيه قاعد في تركيا بنط هيك اللي هو في سوريا، بنط هيك اللي هو في عند تبع الامارات، اللي بيقعد يحسس على فخذه ويقول لك شربنا مياتنا ويمسح مياتنا، دق هيك لو عند محمد بن سلمان. بفكر هذا عمر البشير انه ممكن يضحك على الكل وممكن يلعب على الكل بما في ذلك الشعب السوداني. انت شكلك حتطير، وصلت مع على مناخيرهم السودانيين، ومش حتطيروا بس، بالتاكيد سوف تحاكم بالتاكيد. هذا طبعا اذا ما كانت نهايتك زي نهايه معمر القذافي ولا كذا، يعني اكيد حيمسكوك في زريبه، حيمسكوك في خندق، حيمسكوك تحت ستاره، ويمكن واحد يكون ماسك ماسوره هيك ويعمل شغلات يعني مش كويسه، الله اعلم، ولا عكازه. انت خلص انتهينا، عاد شطبنا، انت واحد مجرم، ولا اصابع خارجيه ولا قرود. بكفي الشعب السوداني كله في كل المدن السودانيه عم بقول لك يا عمر البشير يا زول انقلع. صورة العدد. هيا المكتوم إحدى زوجات محمد ابن راشد تسأله بمناسبة صدور مذكراته: إذا سألوني شو هي الشهادات اللي بيحملها جوزك الشيخ محمد إيش أقول؟ يرد عليها شاعر العرب: شهادة الميلاد، وشهادة طهور، وشهادة تطعيم ضد الحصبة، وشهادة ثالث ابتدائي راسب. صورة وتعليق هي من زوايانا المشهورة في عرب تايمز، بنعملها من زمان، أول ما أسسنا الموقع، من أول ما أسسنا موقعنا اللي هو مضروب، قالوا لي مضروب ولا واقع الموقع تبعنا، مضروب مش قادر يفتح، يعني ما عم بيفتح. من لما أسسنا الموقع وعندنا إحنا صورة وتعليق. 90% من التعليقات على الصور كنت أنا أكتبها، و10% كان يعملها أبو عماد. يعني نختار صورة وعلى طريقة رسامي الكاريكاتير، واحد بيحكي مع واحد، واحد واقف قدام واحد، فنحن نتخيل كلام من حدث إخباري موجود ونحطه. فعشان هيك
بعد صدور كتاب كفاحي لشاعر العرب وبطل جحشات العرب، خطر في بالنا أنه نجيب هذه الصورة. والله هذه قديمة، يعني هذه الصورة قديمة، و بتقدم فيها إحدى زوجات محمد بن راشد، ما بعرفش شو رقمها، يعني هو الخبر بيقول لك رقم 50، يمكن أكثر، لأنه أنا بعرف إنه هذا بيتجوز كل يوم. فبدنا نسأله والله لا، هي أنت رقم كم؟ يعني أنت مرة رقم كم؟ هو ما بتصورش إلا فيها، يعني هي رقم 1 في التصوير من بين كل زوجاته. الزوجة الوحيدة اللي بتصور فيها هي، يعني هو ماخذها عشان يتصور فيها. لا، هذه مش لأنها أجمل، مش لأنه اللي شافوا الشيخة هند أولى زوجاته، يقول لك ملكة جمال، رندا البنا أولى زوجاته رندا قبل هند. رندا ما حطينا لكم صورتها من لما خطبها، ملكة جمال رندا اللي هلا ما نعرفش عنها شيء، اختفت. رندا البنا اختفت. حتى صاحبته عشيقته الإيرانية، الأخت سيما، أخت سيما مرت قرقاش، جميلة جدا. اليونانية الجزائرية، يعني هكذا يقال انهم جميل، انه هم اجمل نساء. يعني هي بتيجي رقم 51، لكن هي بتنفع للتصوير. هي وبتمشي عليها كل الملابس، يعني نونية بتحط نونية، شبورة بتحط شبورة، زنبورة بتحط زنبورة، شاطرة بالموديلات ولا أشطر من هيك. وبعدين بتفهم بالجحشات، يعني من هوايتها جمع الجحشات، زيه يعني. فعشان هيك سألته، قالت له يعني إذا بيسألوك، لأنه هلا طلع كتابه كفاحي. طيب أي واحد بيعمل سيرة ذاتية المفروض يكتب في كتابه عن مؤهلاته على الأقل، يعني هو ولا جاب السيرة، هو نط من لما بزرته أمه وبعدين هوب كفاحي. وسرد في مقدمة كفاحه تاريخ البلد، واحنا شفناها المحاضرة، يعني تاريخ الإمارات بالمحاضرة اللي هو ألقاها. قال شيخ زعبوط اتجوز منه؟ اتجوز لطيفة. اللطيفة خلفت منه؟ خلفت لطيفة. لطيفة خلفت لطيفة، وجوزت بيه عزبوط، وعزبوط خلفت لطيفة. يعني هذا هو تاريخه اللي هو ذكره، وهذا سمعت اللي هو كاتبه في الكتاب عن كفاحي. وبعدين قالوا لي، أنا ما قرأت لسه الكتاب، طلبت نسخة، منتظر أن تصل في أي لحظة، إنه بيعترف إنه هو الذي تآمر على شيخ الشارقة، وادعى إنه الشيخ زايد اللي طلب منه. بفرجيك كيف تأسست الدولة عندهم بالانقلابات، بالمؤامرات. انتوا شو لكم علاقة، انتوا دبي وابو ظبي، شو لكم علاقة بالصراع على الحكم في الشارقة؟ شو لكم علاقة بالصراع على الحكم في رأس الخيمة، حتى تروحوا تشيلوا ولي العهد الشيخ خالد وتحطوا أخوه هذا الأزعر اللي انمسك في قضايا جنسية في الولايات المتحدة؟ شو لكم تتدخلوا انتوا في أم قوين وبالفجيرة، حتى واحد من شيوخهم فل وطلب لجوء سياسي برا. أنتم دولة قائمة على الانقلابات. وأنا أتوقع إذا طار محمد بن زايد، إذا واحد من إخوانه فلسعه شاله، محمد بن راشد حيطلع كتاب ثاني وحيقول من مذكراته أنه لعب دور في فلسعة محمد بن زايد. هذول هيك، هذول لا أخلاق ولا ضمير ولا مبدأ ولا وفاء على الإطلاق. بكونوا قاعدين يتعشوا مع بعض وهم طالعين على باب الخيمة بيذبحوا بعض. هيك تاريخه. الأخ بيقتل أخوه، يتآمر على أبيه، الأب يقتل ابنه، وهكذا. دموي، تاريخ دموي، تاريخ الإمارات العربية المتحدة من زمن زعبوط الأول تاريخ دموي. ما في تبادل للحكم، في قتل دائما وتصفية حسابات وذبح. وكانت تبدأ العملية بالسيوف والدفش بالبير، زي ما عمل الشيخ زعبوط اللي دفش أخوه في بير بعد ما ذبحه، وصولا لطائرات الهليكوبتر اللي بتقع. لكم يا عمي في ملايين طائرات الهليكوبتر في الكرة الأرضية كلياتها، ما بنقراش عن وقوعها إلا في الإمارات دايما، وما بتقعش إلا في شيخ من آل نهيان، مش من أولاد فطوم حي صبايص. شوفوا سبحان الله، مبرمجة، الطيارات مبرمجة.
اللي عنده تفسير لهذه يعني القضية الفنية اللي هي العلاقة بالطيارات الهليكوبتر اللي بتقع بعيال زايد من غير فطوح يكتب لنا ينورنا، يعني يمكن انا مضعضع شوي، يمكن يكتب لنا. هو عنواننا معروف يعني عرب تايمز دوت طاخ طوز طاخ، مش هيك طوز طاخ عرب تايمز طوز طاخ دوت كوم. آل الشيخ سمحنا بالموسيقى والغناء في النوادي والمطاعم. والله أنا مش ضد ما أعلن عنه تركي آل الشيخ طال عمره ابن المرة الترللي. إحنا من زمان بنطالب إنه يعني المجتمع ينفتح، لأنه هذا الفنون هذه جزء من الثقافة. الفن، الغناء، الموسيقى، هذا جزء من ثقافة البشر. لكن أنا احتجاجي على هذه القفزة اللي ما لها أي معنى على الإطلاق، لأنه أنتوا إلكم 80 سنة عم بتحطوا في مخ الأولاد من لما تولى آل سعود الحكم، وأنتوا عم بتفهموا الناس إنه هذه المعازف حرام والغناء حرام وصوت المرأة مش عارف إيش والكذب وحرام حرام، وقتلت ناس وجلدت ناس بدعوى إنهم يعني يا كانوا يغنوا كانوا يرقصوا كانوا يعزفوا إلى آخره. وبعدين فجأة بدكم تفتحوا مع محلات تريللي ومحلات اغاني ومحلات سحر. قال ايش هو وصفها ابن الشيخ هذا؟ قال لك مهارة اليد، يعني شغلات السحر يعني والمعازف وكذا والى اخره. طيب احنا مش ضد، انما مش المفروض انتم تقوموا بتهيئة الشعب فكريا؟ يعني ما هو ما ينفعش تعملوا غسيل معدة بهذا الشكل، تمسكوا الشيوخ اللي انتوا كنتم شاغلينهم حتى يصدروا فتاوى الجلد والقتل والضرب والمش عارف ايه، تحطوهم في السجن وبعدين هوب محمد ابن سلمان قلم. لانه اذا المجتمعات تتغير بهذا الشكل هذا يعني انه ممكن واحد بكره ينط على ظهور محمد بن سلمان يقعشه ويستلم الحكم ويكون هو من تبعين من شيوخ الوهابيه، يحاول يقلبها مره ثانيه. هيجي يقلبها مره ثانيه ويقول لك لا ما فيش اغاني وكذا، واللي بيغني بنمسكه. يعني صفت شغله مزاج. احنا في دولنا العربية المجتمعات تتغير بمزاج رئيسها، وانا قلت لكم ما حصل في السودان زمن جعفر النميري. جعفر النميري كان يسكر بالكندرة لما صار معاه قرآن. سمعت عن واحد سوداني، وسوداني من المفكرين يعني مش اي واحد سوداني يعني مطلع، قال يا عمي كل قصة جعفر النميري انه صار معاه قرحة في المعدة فمنع من شراب، من انه يشرب كحول وخمور، وقال لك ايه يعني كل الناس في السودان يشربوا وانا ما اشربش، فراح مطلع الاحكام الاسلامية هاي انه اللي بنجلد وبنضرب ومش عارف ايش. هي هيك مزاج على المزاج. فما حصل في السعودية هو مزاج محمد ابن سلمان اللي طلع لابس كلسون في مقابر الصالحين عشان يفرجي انه هو طيب. والشعب ما بدك تقنع الناس، بدك تقنع الجيل الجديد الذي نشأ. عشان هيك ردة الفعل على تركي آل الشيخ ابن المرة الترللي طال عمره، ابن المرة الترللي مش هيك هو اسمه؟ والله صنيم ترللي ولا طال عمره؟ بدكم تقولوا للناس بالضبط هذه القفزة ما معناها، خاصة أنها لا تتوافق مع إجراءات عم تعملوها. يعني إيش والله تعالوا غنوا وارقصوا وأنت عم تعتقل البنات وبتغتصبهم في السجون على ولا شيء. تعالوا غنوا وارقصوا والبنت رهب قالت لنا إنه في نظام اسمه نظام الولاية، إنه البنت اللي بتدخل السجن إذا أبوها ما كفرها أو تبرأ منها بتظلها في السجن إلى أن تموت دون أن تكون محكومة. يقول لكم يا عمي هذا مش موجود، والله هذا القانون مش موجود حتى في القرون الوسطى. يعني أنا قرأت التاريخ كله، حتى في تاريخ القرون الوسطى في أوروبا لما كانت جربانة وبلتع عن سبيل أبوها ما كان في أحكام هيك. هذه أولى بالتغيير من أنك تجيب نجوى كرم تضرب مواويل. وأنا سمعت إنه مرته لسلمان هذه سارة، اسمها سارة، هي اللي بتختار المذيعين قصدي المطربين. يعني المطربين راحوا غنوا كذا اللي نقتهم سارة. وبتعرفوا عندها يعني قالوا لي عندها كفاءات سارة يعني.
لانه هي بتقدر تميز بالنسبه للمواويل انه مواله اطول انه كذا، فراحت جابت اصحاب اطول مواويل من العراقيين واللبنانيين ودعتهم عشان يحيوا هذه الحفله. لسه عشان هيك المطربين اللي زعلوا لانهم ما انعزموش على السعوديه، ولا يهمك اذا كان موالك طويل ساره حتجيبك. المنتخب القطري يفوز على المنتخب العراقي، والإمارات تمنع أكثر من 20 حافلة كانت تضم مشجعين من سلطنة عمان تمنعها من الدخول. أكمل المنتخب القطري عقد الدور ربع النهائي لبطولة كأس آسيا لكرة القدم على حساب نظيره العراقي بفوزه عليه بهدف مقابل 0. وجاء هدف المباراة الوحيد عبر المدافع بسام الراوي من ركلة حرة مباشرة في الدقيقة 62. ويواجه المنتخب القطري في ربع النهائي منتخب كوريا الجنوبية. وظهرت المقاعد المخصصة لمشجعي قطر خالية تماما بعد أن منعت السلطات الإماراتية أكثر من 20 حافلة كانت تقل مشجعين من سلطنة عمان، منعتها من دخول الدولة. أنا شفت المباراة القطرية العراقية، وأنا اهتميت والله إلا ما اهتم بالنتيجة كثيرا، وإنما اللي لفتت نظري لقطة في بداية يعني المباراة للمقاعد المخصصة لمشجعي الفريق القطري. كان في أشخاص 2 واقفين حاملين يافطات هيك إنه هذه بس، يعني على الأقل في المباراة الأولى اللي كانت مع السعودية كان في كم نفر يعني تبين إنهم عمانيين اجوا من البريمي بباصاتهم. المخابرات الإماراتية تنبهت، فهذه المرة منعت، بقول لك أكثر من 20 باص، أكثر من 20 حافلة منعت من دخول نقطة الحدود في البريمي العين، لأنها كانت جاي بقول لك قال الرياضة ولا نعم أبوك وأبوك رياضة. هذول عيال جاي في المزبلة على طول، لكم يا عمي بجحين في التزوير، يعني مش بس في لعبة كرة القدم والقضايا، حتى في المتحف. مش راحوا استأجروا متحف اللي فتحوه في أبو ظبي، أول شغلة عملوها إجوا على خريطة المنطقة ولعبوا فيها، زوروا فيها. هذول ناس بلا أخلاق وبلا ذمة، ناس همج. وأنا مش عارف مين اللي اختار الإمارات حتى تقام فيها نشاطات ومهرجانات زي هيك. هذول ناس بقر يعني. والله لو في جامعة دول عربية بحق وحقيق يعني كان لازم يكون فيها قسم للتأديب، يعني تمسكوا على زي محمد بن زايد تمدوه فلقة وما حيتعبكم كثير، هو لابس صندل. أنا عملت دعاية للصندل هذا أبو 4 أصابع. والله عملت دعاية، وفي واحد بعت لي قال لي هذا الصندل العتالين. في واحد بعت لي صورة اليوم، لقطة فيديو. أعتقد إنه قطري اللي بعث لي إياه، لأنه قال لي هذا سوق واقف، في سوق في الدوحة اسمه سوق واقف قديم، يعني هذا أقدم من شيخ زعبوط. وقال لي إنه العتالين اللي في السوق كانوا يحطوا صدرية هيك يلبسوها لونها زهري ولا كذا. فبعت لي لقطة وقال لي شوف محمد بن راشد هذا دايما وهو ماشي، لما يكون ماشي في الأسواق أو كذا بيلبس إشي يميزه زي الولاد الصغار، يعني ولابس دشداشة، يا بيلاقي دشداشة لونها أزرق عشان تكون مميزة عن دشاديش المطارزية الماشيين معها، يا بيلبس دشداشة بيضة وبيلبس صدرية زرقاء حمراء يعني عشان تلفت النظر. شغل ولد. فشو بقول اللي بعت لي الصورة؟ قال لي هذه الصدرية اللي لابسها هذه اللي بيلبسوها العتالين اللي في السوق واقف. واحد بعت لي قال لي الصندل ابو 4 أصابع اللي لابسه محمد بن زايد برضه هذا بيلبسوه العتالين. هو انا مش عارف، هو إرث، ما هو كل وزرائهم هذول تبعين الإمارات وشيوخهم كانوا يشتغلوا يا تبعين يا في العتالة، يا في حلب البقر، يا بيعملوا صالونة زي راشد صالونة، زي مانع العتيبة وكذا، يعني كانوا هيك. يعني ما حدش يوم مثلا اشتغل وزير في قطر مثلا وبعدين راح أبو ظبي، أو اشتغل مثلا عالم بيولوجيا أو كذا، لا هم كانوا هيك يشتغلوا شوفيرية ودريولية. ما قلت لكم
رئيس تحرير جريدة الوحدة راشد بن عويضة أنا سمعتها منه، كان بيشتغل سواق باص في قطر. أحمد بن حامد اللي صار وزير إعلام في الإمارات كان بيشتغل دريول سواق باص في قطر. راشد عبد الله، جوز شاهيندا، ابو النعيم هذا اللي نهره بيسب في القطرية، هذا كان راشد صالونة اسمه، والله العظيم الله نيم صالونة، يعني المرقة تبع مرقة، كان بصب مرقة في الميس اللي في قطر. ومحمد بن راشد بيلبس الصدرية هاي وذاك، وبيلبس الصندل، الشغل العتالين، العتالين في سوق واقف. قالت جريدة الخليج الإماراتية، قالت إن عالما يعمل في مشروع الإمارات لاستكشاف المريخ أثبت أن الصخور الموجودة على المريخ مشابهة للصخور الموجودة في أبو ظبي. وهذا الاكتشاف هو أطزز الاكتشافات التي أعلنت عنها الإمارات مؤخرا. فبعد أن أعلنت أن الكابتشينو إماراتي، وأن بناة الأهرام من الإمارات، وأن في الإمارات مسجد بني قبل الإسلام، وأن سيدنا محمد إماراتي، وأن القرآن نزل بلغة إماراتية، أتحفتنا أجهزة الإعلام الإماراتية بهذا التصريح الذي يؤكد أن المريخ أصله إماراتي. شوفوا ممكن يعني ما بدنا احنا نظل نكذب الاماراتيين على كل خبريه، ممكن انه هم المريخ اصله من ابو ظبي، ايوه في عندهم عالم، والعالم هذا بيشتغل بالامارات للمريخ، وزاره الامارات للمريخ، بقول لك انه اكتشفوا العلماء الاماراتيين اللي هم جماعه الضاحي، اكتشفوا انه الصخور الموجوده على المريخ اماراتيه من ابو ظبي، يعني طلعت من ابو ظبي او شوفوا في احتمال لانه هو انت تطلع على زوجهم محمد بن زايد بيذكرك بمسلسل كان بينعرض هون في امريكا اسمه النجوم، يعني بيذكرك بالكواكب الاخرى. فممكن الزعبوط وجماعته يكونوا هذول من اكوان اخرى، لانه اللي عم بيحكوه يعني مش قالوا انه اكتشفوا هذيك المره مسجد قبل الاسلام، مسجد وعمره اكثر من عمر الاسلام في الامارات، واللي اكتشفه واحد من الشيوخ كان ماشي هيك في يسير سيرا بالمش عارف ايه ولا مع التنويك. ما هو اللي بيكتشف الاكتشافات الخطيره والحجار والفخار يا محمد بن زايد يا محمد بن راشد، الشيوخ ثانيين ما بيكتشفوا. واللي شاف الطبق الفضائي ضاحي مسعر مع الصبح، كان واقف هيك وبتطلع في السماء فشاف طبق فضائي جاي من المريخ. يمكن هذا الطبق الفضائي اجى اخذ حجاره من عند ضاحي وطلع فوق على المريخ، ممكن. عشان هيك ما تضلكمش تزيدوها انتم يعني بيصير ممكن يعني شكله زبه محمد، يعني مش احنا دائما بنستغرب على شكله ولبسه وكذا، اتاري هذول يا عمي من كواكب اخرى جايين. في لقطة بدي أفرجيكم إياها، لقطة سريعة. اللقطة هذه بعد انتهاء مباراة، فمذيع إماراتي بيسأل مشجع سعودي بعد ما خسرت السعودية المباراة، بقول له رأيك؟ قال له والله يعني هذه اللعبة والكرة الجميلة ومش عارف إيش. فالمذيع الإماراتي صار بده يأخذ كلام مسيء من المشجع السعودي، فتدخل مسؤول فيما يبدو الفريق السعودي او احد المسؤولين يعني، وطرد المذيع الاماراتي وقال له انتم مرضى، وقال له والله ما حدا خرب الخليج غيركم، خربتوها. لقطة لخصت القضية كلها بثواني، شوفوها. إذا فوز
يعني تعتبر معجزة. يعني كل معجزة معقولة على الفريق السعودي الكبير، هو كبير بس انت الارض لا جيب طاري ما يستاهلون. روح ليش روح شو السبب؟ عالجوا نفسكم ترى مرضى انتم، مريضين انتم، فئة قليلة مو بشعب. لا الشعب الاماراتي كله، الشعب الاماراتي كله، الشعب الاماراتي كله، الشعب الاماراتي كله سيء والله سيء. روحوا هناك، روحوا هناك بلادكم. لا تصور انا محتاج روح ولا يسوي معاه مقابله. روح امشي من هنا، امشي خريج واحد. انتوا خربتوها. اوكي، انا قرأت عدة قصائد لنزار قباني وبلشت من جديد اعمل مخطط اني اقرأ كل قصائده الوطنية لانها تنطبق على واقع الحال. احد المشاهدين شاب فنان جميل ومهندس مختص في هذا المجال اخذ مقطع من قصيدة أنا متعب بعروبتي اللي أنا قرأتها في إحدى الحلقات وركب عليها مشاهد وعمل مونتاج جميل بموسيقى جميلة وبعث لنا إياه. أنا هعرضه كاملا، مش هلا، مش اليوم، يعني أنا راح أعرض الشريط كامل وطلبت منه يعمل شيء مشابه. يعني قلت له احنا قرأنا قصائد كثيرة فخذها واعمل هذا الشغل المونتاج الجميل اللي تعمله، اعمل لنا اياه. انما المقطع هذا الكامل الذي بعثه لنا لقصيدة أنا متعب بعروبتي احنا حنحطه في حلقة، يعني حنحطه بعد كم يوم في مناسبة جاي فحنحطه يعني هذا المقطع كامل. انما اليوم انا قررت احط فقط المقدمة، يعني جزء من المقطع اللي بعثه لنا الاخ المشاهد. ليش؟ لانه هذا الجزء هو اللي فيه ذكر مدينتي دمشق او يعني سوريا وتونس. سوريا لأنها تعرضت، مدينة دمشق تعرضت إلى غارات إسرائيلية، مطار دمشق وقواعد الجيش السوري تعرضت إلى غارات إسرائيلية، ومع ذلك لم نسمع كلمة شجب واحدة من أي نظام عربي. أصبح عادي جدا إنه تيجي الطائرات الإسرائيلية وتقصف عاصمة عربية وما حدش يعترض. وبالعكس ممكن يطلع لك واحد زي فيصل قاسم يقول لك تنسيق إسرائيلي مع الجيش السوري. والشغل الثاني ما كشف عنه صحفي تونسي من أنه المخابرات الإماراتية حاولت أن تجرجره في تونس نفسها تقتله. وما تنسوش تونس تعرضت لمؤامرة انقلابية، نفس المؤامرة التي تعرض لها المغرب وكشف عن بعض جوانبها عبد الإله بن كيران. تونس تعرضت لنفس المؤامرة ووراء أصابع إماراتية. فعشان هيك أنا قلت والله المقطع الذي ورد في قصيدة أنا متعب بعروبتي لنزار قباني الذي يتحدث فيه عن دمشق وعن تونس بدي أحطه، مع وعد بعرض المقطع كامل لاحقا، لأنه الأخ كما علمت اليوم أنا بلش يشتغل على قصائد أخرى. خلينا نشوف المقطع اللي أنا سبق وقدمته بصوتي، ولكن الأخ أخذ الصوت وركب عليه بعض المشاهد وشوية موسيقى، وكان كانت اللقطة، كان الشغل جميل حقيقة. نشوف يلا. قمر دمشقي يسافر في دمه، وبلابل وسنابل وقباب، الفل يبدأ من دمشق بياضه، وبعطرها تتطيب الأطياب، والماء يبدأ من دمشق، فحيثما أسندت رأسك جدول ينساب، والشعر عصفور يمد جناحه فوق الشآب، وشاعر جواب، والحب يبدأ من دمشق، فأهلنا عبدوا الجمال وذوبوه وذابوا.
والخيل تبدأ من دمشق مسارها وتشد للفتح الكبير ركاب، والدهر يبدأ من دمشق وعندها تبقى اللغات وتحفظ الأنساب، ودمشق تعطي للعروبة شكلها وبأرضها تتشكل الأحقاب. بدأ الزفاف فمن تكون مضيفتي، بدأ الزفاف فمن تكون مضيفتي هذا المساء، ومن هو العراب وأنا مغني القصر، يا قرطاجة كيف الحضور وما علي ثياب. وماذا أقول فمن يفتش عن فمي والمفردات حجارة وتراب، فمآدب عربية ومصائد همزية ووسائد وحباب، لا الكأس تنسينا مساحة حزننا يوما، ولا كل الشراب شراب. من أين يأتي الشعر يا قرطاجة؟ والله مات وعادت الأنصاب. من أين يأتي الشعر حين نهارنا قمع وحين مساؤنا إرهاب؟ سرقوا أصابعنا وعطر حروفنا، فبأي شيء يكتب الكتاب؟ والحكم شرطي يسير وراءنا سرا، والحكم شرطي يسير وراءنا سرا، فنكهة خبزنا استجواب. الشعر رغم سياطهم وسجونهم ملك، وهم في بابه حجاب. من أين أدخل في القصيدة يا ترى؟ وحدائق الشعر الجميل خراب، لم يبق في دار البلابل بلبل، لا البحتري هنا ولا زرياب. شعراء هذا اليوم جنس ثالث، شعراء هذا اليوم جنس ثالث، فالقول فوضى والكلام ضباب، يتكلمون مع الفراغ فما هم عجم إذا نطقوا ولا أعراب. واللاهثون على هوامش عمرنا سيان إن حضروا وإن هم غابوا، يتهكمون على النبيذ معتقا وهم على سطح النبيذ ذباب، يتهكمون على النبيذ معتقا وهم على سطح النبيذ ذباب. الخمر تبقى إن تقادم عهدها خمرا وقد تتغير الأكواب. من أين أدخل في القصيدة يا ترى؟ والشمس فوق رؤوسنا سرداب، إن القصيدة ليس ما كتبت يدي، لكنها ما تكتب الأهداب. نار الكتابة أحرقت أعمارنا، فحياتنا الكبريت والأحطاب. ما الشعر؟ ما وجع الكتابة من رؤى، أولى ضحايانا هم الكتاب، يعطوننا الفرح الجميل وحظهم حظ البغايا، ما لهن ثواب. ما الشعر؟ ما وجع الكتابة من رؤى، أولى ضحايانا هم الكتاب، يعطوننا الفرح الجميل وحظهم حظ البغايا، ما لهن ثواب. يا تونس الخضراء هذا عالم يثري به الأمي والنصاب، فمن الخليج إلى المحيط قبائل بطرت، فلا فكر ولا آداب. في عصر زيت الكاز يطلب شاعر ثوبا، وترفل بالحرير قحاب.